السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا هذا هو الموضوع فيما يخص الحجول. طبعا عندنا هنا أحد الإعلانات اللي موجودة في موقع حراج. طبعا هذا هو موقع حراج معروف. بوريكم بس عشان تعرفوا الفرق. طبعا هنا أنت عندك الأسعار. الله يرزق الجميع يا رب. أنا ماني ذاكر اسم أي أحد ولا إعلان أي أحد. أنا هذا بس سويته عشان أوريك الفرق بين راح تشتريه من الصين تفصله، أو إنك تشتريه عن طريق داخلي. وطبعا انت كمربي لك القرار. انا لي بس توضيح الامرين، وانت ايش الانسب لك اشتريه. طيب خلينا نشوف بس الفرق بين الاعلانات اللي داخل عندنا هنا، الله يرزق الجميع، وبين اللي انا اشتريه من برا. عندك اول حاجة الخيارات مقاس من 3 ملي لحد 9 ملي فقط. هذا الخيار رقم واحد. بعد كذا نشوف ارخص سعر يساوي ريالين للحجل الواحد، لكن بشرط انك تاخذ 200 حجل. طبعا تكون منتج كبير، يعني هذا 200 حجل يعني شيء، يعني رقم ما هو بسيط. بعد كذا نشوف اغلى سعر 5 ريال الحبة او الحبتين، او اذا تبغى تاخذ 10 حبات حيطلع عليك ب4 ريال الحبة. تمام. الحين وضحت الاسعار، وضح المقاسات، الاوبشن اللي موجود عندك. طبعا هذا الاعلان موجود عندنا في السعودية في مدينة الرياض. الشخص ثقة، ما أعيب فيه، بالعكس. الله يرزقه ويبارك له يا رب. وقد يكون أسعاره كويسة بالنسبة للأسعار اللي موجودة عندنا في السعودية. خلينا نشوف الأسعار اللي في الصين. مكتوب عليها اسمك ومكتوب عليها كل التفاصيل. أول حاجة عندك هنا انشحن عن طريق أرامكس لحد باب البيت تقريبا في خلال، هنا يقول لك 30 يوم، لكن وصلني حوالي يمكن. ثاني حاجة راح أوريكم أنا بكم اشتريت، وبعد هذه السنابة راح أوريكم الطريقة اللي تطلب بيها حجول من الصين، مكتوب عليها اسمك ومكتوب عليها كل التفاصيل. اول حاجة عندك هنا انشحن عن طريق ارامكس لحد باب البيت تقريبا في خلال، هنا يقول لك 30 يوم، لكن وصلني حوالي يمكن بعد كم 12 يوم او 9 ايام تقريبا، حاجة زي كذا. بعد كذا عندك هنا $115. $115 على اشتريت 300 حبة، انا 300 حجل. يعني لو قلت 115 ضرب 3.77 اللي هو من دولار لريال سعودي، يعني يطلع لك 433 ريال، وانا طالب 300 حبة. اقسم هذا الرقم 433 على 300 حجب، حيطلع لك ريال و4 حلالات. هذا بالنسبة للحجل الواحد اللي هو المفصل. وهذا كانت اول طلبية لي من الشخص هذا، وبعد كذا نزل لي السعر كمان. راح تخش على هذا الموقع علي اكسبرس، في لهم برنامج وفي لهم ويب سايت نفس هذا. بعد كذا راح تكتب الجملة اللي مكتوبة هنا ألمنيوم بيرز رينج. تمام. وبعدين راح تختار هذا الإعلان اللي هنا، أي إعلان شبيه لهذا. طيب شوف مثلا في عندك كثير، في أنواع مثلا بلاستيكات. هذا عارض 100 حبة، 100 حجل ب15 ريال تقريبا. عاد أنت احسب، أنا ما هحسبها، لكن بدون اسم وبدون رقم. ممكن تطلب منه إضافة، تخش على الإعلان وتتواصل مع نفس الشخص، تقول له أنا أبغى 100 حبة، بس أبغاك تكتب عليها الاسم وتكتب. راح يرفع السعر شوية أكيد طبيعي. شايف؟ هذه نفس الحجول نستخدمها إحنا. في عندك من مقاس 2.5 تقريبا إلى حد 16. طيب مثلا إحنا خلاص عجبنا هذا الحجل، جودته كويسة. هذا 10 ملي، هذا 14، هذا 7، على حسب عدد اللي أنت تبغاه. هو كاتب لك من 2 لحد 16، وعنده 6 ألوان. طيب هنا يقول لك 60 حبة بحوالي 20 ريال تقريبا، وفي 10 ريال توصيل، إلا إذا أنك طلبت أشياء بأغراض من عنده ب77 ريال حيوصل لك إياها مجانا. طيب ما علينا، طبعا التوصيل هذا بطيء مو نفس أرامكس. حنيجي هنا عند أنيمال مول، عند الاسم حق الشخص، حنضغط. بعد ما ضغطنا كونتاكت، الآن فتحت لي صفحة زي المسج. طيب أقدر أتواصل فيها مع نفس الشخص هذا اللي هو الأنيمال مول، وراح أكتب له هنا أنا إيش أبغى بالضبط. راح أقول له مثلا أبغى 100 حبة، ابغى يكون مكتوب عليها اسمي، ابغى يكون مكتوب عليها، اعطيه التفاصيل، ابغى الاحجام هذه الاحجام هذه، لحد ما توصل معاه على سعر معين. وممكن تتفاوض معاه، يعني مثلا لو قال لك خلاص حنحسب لك الحبه مثلا بنص ريال، او حتى بريال، او حتى بريال ونص، يظل برضو ارخص من عندنا. ممكن تتفاصل معاه، تنزل السعر على حسب السعر اللي تحتاجه انت، وتقول له مثلا ابغى زود الكميه بس احسب ليها بسعر اقل الى اخره، وراح تتفق على الشحن. بس انت ايش الكل اللي عليك؟ انه يكون عنوانك عندك عنوان وطني من داخل السعودية، من خارج السعودية عاد كل بلد ولها طريقتها في التوصيل. يكون عندك صندوق بريد مثلا بس، والامر سهل جدا، كأنك تتفق مع واحد. اللهم تكتب انجليزي، وموضوع كتابة بالانجليزي شيء جدا سهل، ما هو صعب. يعني اللهم تحتاج اذا انك ما تعرف تكتب انجليزي،
تقدر تترجم الكلام من عربي الانجليزي على جوجل ترانزليت، على برنامج الايفون الجديد دحين نزلوا ترانزليت بعد، صار مرة جيد. فعندك كثير امور ممكن تستخدمها تسهل لك عملية انك تتكلم مع ناس اللي برا. في الاخير مرة اذا مثلا اتفقت على سعر، خلاص هو راح يرسل لك رابط، تخش على الرابط هذا وتدفع ببطاقتك. في خاصية طبعا في دحين مدى صار ممكن تدفع عن طريق النت او تدفع عن طريق الفيزا او الماستر كارد براحتك. بس وفي خلال كم يوم مثلا ممكن اذا تبغى بريد يكون رخيص في 20 يوم الى حد مثلا 25 يوم، او ممكن تبغى بريد سريع تبغى تدفع مثلا مبلغ اكثر وبرضه حتكون موفر، صدقني حيجيك في خلال 10 ايام زي ما انا اسوي. او ممكن مثلا قبل ما تخلص الكميه اللي عندك تقول له ارسل لي اياها ان شاء الله بعد شهر عادي. في نقطه بس حاب اوضحها، اذا طلب منك الشخص مهما كنت تثق فيه، اذا طلب منك رابط خارج الموقع او مثلا طريقه شراء خارج الموقع، يقول لك خلاص خلينا مثلا نتفق برا، ارسل لي رقم الفيزا او حاجه، لا قول له لا انا ابغى ادفع عن طريق موقع علي اكسبرس، لانه علي اكسبرس هذا الموقع راح يحميك ويحمي فلوسك، ما راح يسلم الفلوس للشخص لين لما انت تعمل كونفيرم للطلبيه وتاكد انك استلمتها وانها مطابقه للمواصفات انت طلبتها. الامانه عاليه جدا في الموقع هذا، يعني الحمد لله ما في احد قد تعرض لمشكله نصب او حاجه، لا الحمد لله اموره طيبه. مو بس حتى في الطيور، اي امر انت حاب تشتري من عندهم. هذه معلومات عامه، لكن احنا نتكلم في شيء معين اللي هو موضوع الحجول. اتمنى يكون شرح كافي ووافي. اذا طبعا حبيت تعرف اكثر عن الموقع، هذه امور كلها انت ابحث عنها عن طريق جوجل، عن طريق يوتيوب. انا بس حبيت اوضح من فين تاخذ الحجول، يعني ما ابغى اخش في شروحات كثير. طبعا هذا واحد من الاشخاص عملت معه، رقمه واضح فوق. بس اتوقع انه هو دحين بطل، ما صار يشتغل في الموضوع هذا، لكن كنت اتعامل معاه 2019 انا زمان. شوف هنا عندك واضح انت كاتب لي هو الشربيني، كاتب لي نفس اللي انا ابغاه، نفس الالوان، نفس كل حاجه تقريبا الامور. هنا معطيني شو اسمه، موريني صور. خلنا افتحها اشوف، ناسي والله هذا من زمان مره، بس انا بوضح لك. شوفوا كاتب هنا اسمي، نوع الحجول، معطيني زي الدوكيمنت كامل فيه له كل المعلومات، السعر الى اخره. هنا يقول لي تبغاها عن طريق الدي اتش ال، تبغاها عن طريق ارامكس، هذا اغلى هذا ارخص. هنا قال لي شوف هنا لو تلاحظ قال لي ايش، قال لي حول على الحساب هذا، لكن انا رفضت، قلت له لا انا ابغى احوله على بدفع الفلوس عن طريق علي اكسبرس. قال لي ما في مشكله عادي، وتمت العمليه الحمد لله، وانا واثق 100%. هنا طلعت عليه الحبه ب 34 سنت، يعني تقريبا 34 سنت يعني تقريبا بريال و20 هلله. طالب 250 حبه انا. فشوف هنا قال لي في الاخير، قال لي ايش مكتوب، قال لي انه علي اكسبرس ياخذ 8% كوميشن. وبعدين قعدت اتكلم معاه، اذا قال لي تبي تدفع عن طريق علي بابا ابلكيشن، وبعدين قاعدين نتفق في الاخير هو دفع 4% وانا دفعت 4%، يعني برضو تفاوضت معاه حتى على الكوميشن او حتى على الفائده حقت الموقع، دفع معايا نصها. المفروض هو ما له شغل ما يدفعها، لكن هو يبغى يكسبك عشان يتعامل معاك دائما. وبس في الاخير حاب اقول لكم يعطيكم العافيه، واسف على الاطاله. نقطه صغيره بس، انا ما ابغى ادخل في موضوع الشروحات ولا ابغى اشرح كيف تشتري الموقع. جوجل ويوتيوب مليانين فيديوهات ومقالات عن موضوع طريقه الشراء من هذا الموقع، لكن انا واجبي اني اقول لك كيف تشتريه وكيف تبحث وكيف تتواصل مع الشخص مثل ما هو واضح عندك، وممكن تتفاوض معه، وممكن تخلي هذا الموضوع كبزنس او كتجاره لك. ممكن مثلا انك تتفق مع كاترينا، مثلا اي احد مثلا زي هذه كاترينا، تتفق معاها انك انت راح تجيب لها زباين او تجيب لها ناس مربيين يشتروا من عندها كميات برضو، ويكون لك انت كوميشن فائده، وممكن تاخذ فائده منها وتاخذ فائده من الشخص تتعامل معاه. لكن لا ترفع اسعارك ولا اي حاجه، لا خلي يكون مكسب طيب. اذا انت حاب تشتغل في الشغله هذه، اذا مو حاب بس لك انت، الله يوفقك يا رب. واذا حاب مثلا تكون في مشروع او انك تستفيد من وراء هذا الموضوع، بالعكس الله يرزقك يا رب، يرزق الجميع. ثاني مرة اعتذر على الإطالة ويعطيكم العافية، وأتمنى أنه يكون الموضوع ولو على الأقل واحد استفاد منه. بالتوفيق لكم يا رب.